تفضل سي اسامة جبالي. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على الرئيس السيد الباشا، السادة الحضور. في الحقيقة حنا كنزكيو هذه الاتفاقية وكنتمنوا لها التوفيق والنجاح باش تمشي في واحد الطريق لصالح مدينة القصر الكبير. كنتمنى أيضا تسهيل المسطرة باش تخرج هذه الاتفاقيات إلى حيز الوجود. وفي الحقيقة أنا جيت سعيد جدا باش كنسمع مع الإخوان الدكاترة الكلام على مدينة القصر الكبير. الكلام مدينة القصر الكبير هي مدينة الجهاد، مدينة الكفاح، مدينة النضال، المدينة التي أعطت الكثير، المدينة التي ضحت، المدينة برجالها بنسائها بأبنائها. وأنا سعيد جدا نتكلم بالحقيقة ديال الدكتور اللي أثر فيا، لأن الحمد لله الصدى ديال مدينة القصر الكبير هي موجودة في الرباط في جميع المدن المغربية، وهذا كيفرحنا بزاف. وأنا كنتمنى باش الإخوان الدكاترة يساعدوا الباحثين ديالنا من مدينة القصر الكبير ومن أبناء مدينة القصر الكبير ومن الباحثين ومن الطلبة باش يعملوا البحوث ديالهم على هذه المدينة العتيقة، باش يعطوهم الكتب ويساعدوهم في المكاتب ديالهم، لأننا نحن في أمس الحاجة باش نخرجوا هذه المدينة القصر الكبير إلى حيز الوجود. وهذه الاتفاقيات في الحقيقة اتفاقية جد مهمة، لأن هذه هي كتعطي الصورة الحقيقية لمدينة القصر الكبير. وأنا كنتمنى من السيد الرئيس باش نعاودوا ديك المهرجانات الثقافية الكبرى ماشي الصغرى، مهرجان تقريبا ديك المهرجان اللي بحال اللي تعمل في 2005 على ما كنظن ولا 2004 في المسبح البلدي، اللي كانوا الدكاترة من جميع انواع المغرب وعطاو دروس في المستوى وعطاو التعريف على هذه المدينة العتيقة التي هي في امس الحاجة الينا. لذلك انا كنطلب باش تبسيط المسطره من عندنا، من عند المجلس البلدي ولا من عند الاخوان اللي في الكلية باش نمشيو ان شاء الله الى الامام. وانا سعيد بهذه الاتفاقية ونتمنى لها التوفيق والنجاح. وشكرا سيد الرئيس.